السلام عليكم الاخوان والاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلشي بخير وعلى خير وبصحه جيده. الفيديو ديال اليوم غادي نتقاسم معكم فيه ثلاثه تشكيلات ديال الحار او الهريسه. انا غادي بغيت نوجدهم ليا للدار، فقلت نتقاسمهم معكم. واخا راه تبارك الله راه كلشي كيعرف يصوب الهريسه، وانما كل واحد وطريقته. ما فيها باس نتقاسم معكم الطريقه ديالي. نقولوا بسم الله. عندي هنايا انا خديت 3 كيلو ديال السودانيه. هذه خديت 3 كيلو وقسمتها على 3. الجزء الكبير هو هذا اللي عندي، هذه اللي غادي نردوها تفور، والجزء الثاني والثالث هذاك قل من هذا. المهم الكميه الكبيره هي هذه. غادي ناخذ الكسكاس ديالي وغادي ندير فيه هذا السودانيه. بما ان دابا راها وقتها، دابا راها مازال موجوده بكثره والثمن ديالها رخيص مناسب، فنوجدو هكا الحويجه على يدينا. انا غادي نشرك معاها هذه الفلفله الحلوه الحمراء هذه باش ما تجيناش حاره بزاف، غادي نشركها معاها. فغادي ناخذها وغادي نقطعها هكا طروفه كما قطعناها. المهم راه مازال كلشي غادي يولي يتطحن. بالنسبه للسودانيه فانا حيدت لها غير داك العنجور ديالها من هنا وخليتها صحيحه. بعد ما ساليت التقطع ديال الفلفله الحلوه كلها، غادي نزيد فوق منها الثومه. فالثومه غادي نزيدها بالقشور، غادي طيب هكا بقشرتها حتى نبغي نشحر الفلفله، وغادي نمعسها هكا باش غتبقى ليا بالجهد ديالها. بالنسبه لعند الملحه، انا الملحه كنديرها هنا في الكسكاس، لان فاش نردوا الفلفله كتشحر الا زدنا لها الملحه هذيك الساعات الملحه كتطلق الماء. لهذا الملحه غادي نديرها دابا صافي. وغادي نغطي الكسكاس ديالي وغادي نردها. المده ديال الطياب ديالها كتجلس واحد 30 دقيقه. غادي نرد هذه تفور الطيب ونعاود نتلاقى معكم نوجدوا الشكل الاخر ديال الهريسه. الهريسه الاولى كما تبعتوا معايا رديناها في الكسكاس تبخر. بالنسبه لعند هذا الشكل هذا، فانا خديت هنايا الفلفله حيدت لها هاد الرويصات هكذا بالمقص. غادي ناخذها وغادي نقطعها مباشره عندي هنايا في الهاشوار. نقطعها غير طريفات هكا صغار. بعد ما ساليت التقطاع ديال المزيودات اولا الفلفله الحاره، فغادي نزيد عليهم دابا عندي هنايا 2 حامضات مصيرين. هذا الحامض البلدي مصير معسلين، 2 حامضات. غادي نضيف معلقه كبيره ديال الملحه وغادي نزيد نصيص. غادي نطحنهم مع بعضياتهم. ما غاديش ندير العصير ديال الحامض دابا، الا درت العصير ديال الحامض ما غاديش تطحن ليا هاد الفلفله. وهاد النوع ديال الهريسه ما كنحتاجوش نطحنوا الفلفله حتى تولي لنا عجينه، كتبقى بحال اللي مهرسه شويه. المهم خليكم معايا. هنايا صافي هي طحنات كما كتبان لكم، فخصها تبقى هكا ما تمعكش بزاف، كتبقى غير بحال اللي مهرسه هكا. دابا غادي نضيف ليها 2 كيسان ديال عصير الحامض. هاد الفلفله كطيب لينا غير بالعصير ديال الحامض، واخا الفلفله خضراء فغير في العصير ديال الحامض والملحه كطيب وكتجي غزاله. هاد الهريسه هذه هي المفضله انا عند ولادي، كتكون محمضه. وحتى هاد العصير ديال الحامض كينقص شويه من داك الحروره ديالها، اما هي راها حاره جدام. غادي نعاود نولي نطحنها شي شويه. صافي الهريسه عندي ها هي واجده. غادي نعمرها في القريعات ديالها.
ونعاود نرجع معاكم. وبعد ما عمرتها هنايا في القريعات ديالها، فضروري كنخليو شويه ديال الخوا من الفوق. ملي تكونوا كطحنوها غطيوني فيكم بشي حاجه وديروا الليغات. انا ما درتش الليغات في الاول وقصتني في يدي. غندير فوق منها شويه تاع زيت الزيتون اللي متوفر عليها، اللي ما متوفرش يدير الزيت العاديه ماشي مشكل. غادي نغطي القريعات وغنحطوهم في الثلاجه. ضروري خصهم يتحطوا هادو في الثلاجه لابد. هذه اللي رديناها كتبخر صافي، ها هي طابت وخليتها بردات صافي. حتى هي غادي نطحنوها. نجيب الهاشوار غادي ناخذ هاد الثومه هذه اللي درناها صحيحه، فغادي نبعزها هكا تمايا. قشره طاحت. غادي ناخذ الفلفله غادي نطحن غير شويه. بعد ما طحنت الكميه ديال الفلفله كامله، كاين اللي كيدوزها في الصفايه اولا في هذيك الشبكه اللي كنصفيو فيها، كيتعزلوا قشيرات. انا ما بغيتش نصفيها، خليتها بها بقشرتها. دابا غادي نضيف ليها معلقه كبيره ديال القزبور يابس، غادي نضيف ليها نص معلقه ديال الكمون، وغادي نضيف قياس واحد 2 كيسان ديال الزيت عيني ميزاني. المهم نشوفوا دابا غادي نضيف 2 كيسان وغادي نشوف الا كان خاصني غادي نزيد الزيت. هذه الزيت البلديه، زيت الزيتون اللي متوفر عليها من الاحسن زيت الزيتون، واللي ما متوفرش عليها ايوا الغالب الله يدير الزيت العاديه. صافي وغادي نردها فوق عافيه مهيله ونخليها تزيد تشحر حتى الا كان باقي فيها شي ماء يزيد يتبخر وترجع خاتره. الملحه راه حنا ضفناها في الاول، غير بخرناها او فورناها درنا ليها الملحه. فدابا غادي نخليها فوق البوطه على عافيه مهيله تزيد تشحر مزيان، باش الا كان فيها شي ماء ما خصوش يبقى الماء، خاصها تكون خاسره حتى كتعزل لنا الفلفله بوحدها والزويته بوحدها. بالنسبه لعند الشكل الثالث، خديت هنا هاد السودانيه صحيحه، كنحيد لها غير هذا الرويس هذا هنايا وكتبقى صحيحه. الطريقه ديال هذه شي شويه مختلفه. غادي ناخذ عندي هنايا كاسرونه. الكاسرونه خصها تكون ما فيهاش الاثار ديال الماء نهائيا، تكون ناشفه من الماء. غنحط فيها هاد ما نتقبوها ما حتى شي حاجه، نحيدوا لها غير هاد الرويسات هادو صافي. غادي نضيف عليها قياس تقريبا نص لتر ديال الزيت، فهذه كترقد غير في الزيت. وإلا كانت زيت الزيتون يعني من الافضل تكون زيت الزيتون. علاش زيت الزيتون؟ لان في الاخر فاش كتوجد لينا الفلفله ناخذوا حتى هذيك الزويته حتى كناكلوها، بالاخص مع البصاره ومع القطنيه كنزيدوها هكا فوق العديسه قدامنا اولا فوق الطبيصل ديال البصاره، كتجي غزاله وداك الزيت كتكون فيها واحد البنه ما شاء الله. غادي نضيف الملحه هنا، كتبغي هذا الشكل هذا كيبغي الملحه زايد. غندير هذه اللي عندي هنا غادي نخلطها
وغادي نردها فوق العافيه على عافيه مهيله. انا حطيتها هنايا على عافيه مهيله، فخصنا الزيت تسخن مزيان، ماشي تغلي، ماشي كنقليو الفلفله. هاد الزيت كتسخن وحنا كنقلبوا في الفلفله، ما كنهداوش عليها من تحت. الزيت كتسخن وحنا كنحركوا في الفلفله حتى كتسخن لينا الزيت مزيان وعاد وكنحبسو. ودابا انا يدي في هادي ويدي في الهريسه اللي رديت كتشحر. ملي كتبان لينا الزيت بدات كتكتك بحال هكذا، فصافي الزيت راها سخنات مزيان. صافي كما قلت لكم راني ما حبستش من تحت، الزيت سخن وانا كنحركها وكنقلبها اللي لتحت كنردو الفوق واللي الفوق كنهبطو لتحت. دابا في هذه المرحله صافي غادي نحيدها، غادي نطفي عليها نخليها تبرد شويه، وغادي نعمرها في القراعي ديالها بها بالزيت ديالها. نرجعوا لعند الهريسه اللي فورناها حتى هي راها وجدات كما كيبان لكم، فها هي تعزلات هي بوحدها وليدام كيتعزل او الزيت كتعزل بوحدها. هنا كنعرفوها صافي راها تشحرات وما فيهاش الماء بصفه نهائيه، صافي ما فيهاش كاع الماء. صافي غادي نطفي عليها وغادي نحطها تبرد واحد شويه، نعمرها في القرعي ديالها ونعاود نتلاقى معكم. بالنسبه لعند السودانيه اللي درناها رقدناها في الزيت، فخليتها بردات غير شويه وعمرتها في القريعات هكذا. بالنسبه للزيت ديالها فجاتني حدو قدو، هانتوما كتشوفوا عمرتها بجوج ديال القريعات. بالنسبه لهاد الهريسه هادي ما كنحتاجو نديروها لا في الثلاجه ولا حتى شي حاجه، وراها كتبقى مده طويله، تقدر تبقى لكم حتى عامين واكثر وما كتضيعش. غير هي ديروا فيها الملح بزايد، كتبغي الملح بزايد، ومن الاحسن كما قلت لكم الا كان زيت الزيتون يكون احسن. حتى هذيك الزويته راه حنا كنديروها في القطنيه، نديروها في البقوله، نديروها، المهم حتى الزيت كنستغلوها. واللي ما متوفرش عليها يدير زيت المائده وصافي ماشي مشكل، وبلا ما كنحطوهم لا في الثلاجه لا والو. دابا غادي نغطي القريعات ديالي صافي وغادي نجمعوهم. وبالنسبه لعند الهريسه اولا الفلفله اللي حنايا فورناها وعاد طحناها، فهي هذه خرجت لي 4 ديال القريعات. ايوا تبارك الله، اش غنقول لكم، راه غير قريعه وحده غناكلوا فيها حتى نسخفوا، لانها راها حاره جدا. وحتى هذه كنحتفظوا بها بلا ثلاجه بلا مجمد. بالنسبه لعند اللي بغى يحتفظ بها واحد الوقت طويل يديرها في المجمد، يديرها في البواطات ديال البلاستيك، البواطات اللي كيكونوا محكمين الاغلاق وكيكون البلاستيك ديالهم زوين، يقسمها في البواطات ويديرها في المجمد. واللي بغى يخليها في القراعي يحتفظ بها في القراعي ديال الزاج فراها ما كتضيعش، لان مازال غادي نعقموها. كناخذ الغطايات وكنغطي القراعي نتاوعي، كنزيروهم مزيان. بالنسبه لعند القراعي ديال الزاج اللي خدمت انا في هاد الهريسه كاملين، فهما كلهم راهم معقمين. يعني القضيه هذه معروفه بلا ما عاد نقولوها، راه القراعي كنعقموهم من قبل، ضروري خصهم يكونوا معقمين. دابا هنا غادي ناخذ واحد الطنجره، درت فيها هنايا منديل لتحت، وغادي ندير فيها هاد القريعات باش ملي يكون الماء كيغلي ما يبقاوش يتقرقبوا هكا. غادي ندير الماء يتغطى ليا النص الكبير في القراعي. غنزيد واحد شويه، درت هنايا يطرو ربع ديال الماء. ما عرفتش واش كيبان لكم ولا لا، المهم الماء راه طلع مع القراعي مغطي النص الكبير، باقي واحد الجزء في القرعه حد هنا هو اللي ما واصلوش الماء. ما خصناش نوصلوا الماء حتى للفم ديال القرعه.
دابا غادي نغطي الطنجره وغادي نحطها فوق عافيه متوسطه. من يبدا كيغلي الماء غادي نحسب لها واحد 10 ولا 15 دقيقه وعاد نطفي عليها. خليكم معايا. هنا بعد ما بدات الطنجره كتغلي هكا غادي نغطيها وغادي نخليها المده ديال 10 ديال الدقائق وغادي نطفي عليها ونخلي القرعه تما وسط الماء حتى يبرد هذاك الماء بصفه نهائيه وعاد غادي نحيدهم. وهذه الهريسه ديالنا بعد ما ساليناها، هذه اللي الهريسه اللي فورناها ورجعنا عقمناها، خليتها حتى بردات كما كيبان لكم. هذه دابا غادي تتجمع في شي بلاكار، يعني ماشي ضروري غنديروها في الثلاجه ولا في المجمد. وكما قلت لكم اللي بغى يديرها في المجمد يديرها في علبات ديال البلاستيك، علبات يكونوا زوينين ويديرهم في المجمد، لان الا درنا القرعه الزاج غادي تطرطق في الكونجيلاتور، غادي تطرطق. كتجي غزاله هاد الهريسه هذه وكتصبر معنا وقت طويل، ما كتضيع ما والو، ما كتخسرش. هذه اللي رقدناها في الزيت هذه كتبقى وقت طويل معانا، ما كتخسر ما حتى شي حاجه، وزوينه مع القطنيه في بالنسبه لعند البرد كنديروا القطنيه كنحطوها هكذا، كنديروا غير نهزو شويه ونحطوه في طبيصلات. فهذه زوينه بزاف وكتجي حتى في المذاق ديالها مع داك زيت الزيتون كتجي واعره. بالنسبه لهذه خرجت لي هادو 4 ديال القريعات هكا، راه ما ناكلو فيهم. وهذه اللي صوبناها بالعصير ديال الحامض حتى هي كتجي محمضه وكتجي غزاله. هذه انا ولادي كتحمقهم هذه وكتجي زوينه الصراحه، كتجي غزاله. هاد الحر الاشكال بثلاثه بهم زوينين، يعني كل واحد ولاش صالح. مثلا بحال دابا هذه ممكن نوظفوها في بزاف ديال الوصفات. انا بالنسبه لي هذه الدراري كياكلوها كيديروها، كنديرها لهم في طبيصيلات هكذا مع الماكله كياكلوها، وممكن حتى ينخدموا بها بزاف ديال الوصفات. بالنسبه لعند هذه هذه سنين طويله وانا كنصاوب هذا الحر هذا كتعجبني انا. هذه النهار اللي كنديروا القطنيه ولا الحوت ولا شي حاجه كناخذوا شويه ديال الزويته وكناخذوا معاها فليفلات وكنديروهم في طبيصيلات صغيورين وكنحطوهم حدا الماكله. نتمنى هاد الحار او هاد الهريسه اللي صوت معكم تعجبكم وتنال الاستحسان ديالكم. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساونيش من لي لايك، الله يسهل عليكم ويعطيكم كل ما تمنيتوا في خاطركم. وما تنساونيش كذلك من البارطاج، واللي مازال ما اشترك في القناه يشترك في القناه باش توصلوا بكل جديد. ومازال الخير القدام ان شاء الله. دابا انا كنتقاسم معكم هادشي كنوجدوا له عند داري، فقلت غادي نوجدوا نتقاسموا معكم. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، والله يحفظكم ليا ولا لا يخطيكم عليا. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله بحول الله.